هي صاحبة شخصية قوية مدافعة دائما عن القضايا العربية. أوكل لها والدها مهمة الدفاع عن صدام حسين، وورثت عن والدها العقيد العزة والشموخ والقومية العربية. جمعت بين الحداثة والتقدم وبين التمسك بالقيم والمحافظة والوقار الاجتماعي. وضعت في القائمة السوداء للاتحاد الأوروبي، لكن تم إزالة اسمها بعد سنوات قليلة. كان والدها يجهزها لتصبح أول رئيسة لليبيا من النساء، لذكائها ولرجاحة عقلها. عائشة القذافي، للقصة بقية. ولدت عام 1976 واختار لها العقيد اسم عائشة، وهو ذات اسم أمه عائشة بن نيران. درست الحقوق في الجامعة ثم أكملت الماجستير، وأرادت إكمال شهادة الدكتوراه في جامعة السوربون في فرنسا، لكنها قررت فجأة قطع دراستها، ورأت أنه من العبث دراسة شيء لا وجود له. ثم حصلت على شهادة الدكتوراه في القانون الدولي بعد ذلك. وفي عام 2009 صدر كتاب عنها في سويسرا بعنوان عائشة القذافي أميرة السلام. تزوجت عائشة بأحد ضباط الجيش الذي ينتمي لقبيلتها، وهو أحمد القذافي. وأثناء محاكمة الرئيس العراقي صدام حسين في عام 2004 شكلت عائشة فريق محاماة بتمويلها الخاص، ومنضمة في الوقت ذاته لفريق المحاماة للدفاع عن صدام حسين. وقالت الدكتورة عائشة القذافي أن وجودها في هيئة الدفاع عن صدام حسين يأتي بحكم اختصاصها المهني كمحامية، وضمن المهام الخيرية الإنسانية التي تقوم بها الجمعية لتقديم المساعدة إلى كل من يحتاج إليها، وتأمينها لحقوق الإنسان محليا ودوليا. وفي العام 2011 وضع الاتحاد الأوروبي اسم عائشة القذافي ضمن القائمة السوداء للاتحاد، لكن هذا القرار تمت إزالته مؤخرا بحجة أن عائشة لم تعد تمثل تهديدا للسلم والأمن الدوليين. لكن قبل ذلك كانت منظمة الأمم المتحدة قد أعلنت عائشة القذافي سفيرة للسلام في العام 2009 تكريما لجهودها في قضايا الطفل والمرأة. كل ذلك لم يمنع عائشة من أن تكون عنوانا للصمود في وجه حلف الناتو أثناء العدوان على ليبيا. خلال حياته اعتمد العقيد القذافي على عائشة كثيرا، ليس حبا فيها فقط، فهي وحيدة إلى جانب الأبناء الذكور، بل لأنها اتسمت بشخصية قيادية حازمة، وبدأت بكونها شخصية جذابة للاستثمار لوطنها. وعملت عائشة في مجال تطوير الاقتصاد الوطني والاستثمار، وهي لا تزال في 22 من عمرها، لكنها سرعان ما اكتسبت الخبرة في هذا المجال. وبجمالها وأناقتها العصرية ومحافظتها وتمسكها بالقيم والمبادئ أقنعت المستثمرين أن هذا البلد يتجه نحو مستقبل أكثر تطورا وانفتاحا على العالم. أما في الفترة الأخيرة من حكم القذافي فقد ازداد اللغط حول وريثه، وبينما كان أولاد القذافي بين التهور وقلة الخبرة، فقد برز اسم عائشة كخلفية لوالدها في الحكم. ويقول المراقبون أن القذافي كان يجهزها لخلافته بإعطائها أدوارا سياسية كبيرة، وهو ما استغلته عائشة الاستغلال الأمثل، وكانت مؤهلة لتصبح الرئيسة الأولى لليبيا من النساء بعد الاستقلال، خلافا للعادة الليبية. فيما لا زالت الحكومة الليبية ودول حلف الناتو يعيشون حالة من الخوف من عودتها للواجهة، متسلقة بسلم شعبية والدها بأدوارها المختلفة اقتصاديا وسياسيا. صارت عائشة القذافي في فترة من الفترات هي المرشحة الوحيدة للرئاسة في ليبيا، فهل تعود قريبا لتعيد مجد والدها العقيد؟